دلوقتي انا رحت منطقة تانية اسمها مارتفيلي، والمفروض اروح شلالات فيها. برضو طلع ان العربيات العادية ما بتروحش المكان ده، لازم عربيات جيب. فبرضو في ناس واقفة هناك زي الاخ الجميل ده، معاهم عربياتهم الجيب بيطلعوا السفاري دي. احنا دلوقتي طالعين اتجاه الشلالات، اسمها شلالات مارتفيلي. مارتفيلي دي مدينة في جورجيا، رايحين عليها دلوقتي. عايز اوريكم جمال الطبيعة، بس الطبيعة عاملة ازاي. بصوا جمال الطبيعة، بصوا الجبال. علشان نروح للشلال التاني لازم نعدي وسط النهر، والعربية تمشي وسط النهر كده. علشان كده قالوا لازم عربيات جيب، العربيات العادية مش هتمشي هنا. بصوا احنا هنمشي فوق المية. بيقول ان اوقات مستوى المية دون بيبقى اعلى من كده، بتخش عليهم وهم قاعدين كمان في العربية رغم ان هي عربيات جيب. بصوا احنا كده ماشيين فين، ماشيين في قلب المية بالعربية علشان نروح الشلال التاني اللي عليه الدور. انا وصلت الاول شلال في المنطقة، هما تقريبا كذا واحد. ده بيقول لي اسمه شلال كاغو. فين بقى؟ احنا في منطقة اسمها مارتفيلي في جورجيا. مارتفيلي دي بتبعد عن العاصمة تبليسي 3 ساعات، 3 ساعات سواقة بالعربية علشان نيجي المكان الجميل ده. كاغو بيقول ان اسمه شلال كاغو. خلينا نطلع قدام شوية. بصوا الجمال، بصوا جمال الطبيعة. دي زاوية تانية للشلال حبيت اوريها لكم. بصوا الشلالات نازلة ازاي، بصوا الجمال. بصوا المنحدر المائي ده. من اجمل الاماكن اللي رحتها في جورجيا هي شلالات مارتفيلي.